السلام عليكم، كي راكم؟ ان شاء الله قاع تكونوا بخير وبصحة جيدة يا رب. كما على بالكم مازلنا مع الحلويات، واليوم جيتكم بحلوى بزاف بنينه. كي نقول لكم بزاف بنينه يعني بنينه. هذه الحلوى بدون طهي، اول حاجة، وبدون فرن. فيها ما نكذبش عليكم باش نكون صريحه معكم شوية مكلفة، ولكن روعه في البنه. بالنسبة للمقادير غادي نحط لكم بالغرام وبالكاس. بالنسبة للناس اللي ما عندهمش ميزان. نبداو بسم الله. اول حاجة نحمصوا الفرينة اللي هي 500 غرام فرينه، ما يعادل ربع كيسان فرينه. هنايا انا حمصتها حتى ولات la couleur تاعها dorée، وهنا تقعدوا تحركوا باش ما تنحرق لكمش وتجيكم مرة. شوفوا la couleur اللي تحصلت عليها، وخليتها تبرد، غربلتها وخليتها بردت. ونروحوا للحليب بودره اللي هو 210 غرام، ما يعادل 2 كيسان تاع حليب مجفف. لحظة، هنا كي تحمصوها تاني هادي بالخف تنحرق، toujours على نار قليله، تقعدوا تستمروا في التحريك غير تكملوها تغربلوها وتخلوهم يبردوا. نروحوا للخدمة تاع الكاطو تاعنا. هنا المقادير غادي نحطهم لكم، قلت لكم في صندوق الوصف وفي ال groupe bien sûr، وصفه مكتوبة. هنا الفرينة راني حطيتها ربع كيسان، هاد الكاس تاع ام وليد ولا تاع القهواجي كما يقولوا له، ولا هذا راني وزنت به ربع كيسان ما يعادل 500 غرام اللي هو رطل فرينه محمص. هنا وغربلوها bien sûr. الحليب بودره، الحليب المجفف تاني 2 كيسان اللي هو 200 غرام، 210 غرام تاع حليب بودره محمصه. عندي كوكاو تاني، عندي 2 كيسان كوكاو، 2 كيسان اللي هو تاني 200 غرام محمص ومرحي. وعندي هنايا نص كاس تاع pépites de chocolat اللي هو 60 غرام، و60 غرام لوز effilé ولا كوكاو effilé. هنا هذا كوكاو effilé، تبغوا ديروا لوز effilé تاني هادو تحمصوه، ولا كوكاو effilé تحمصوه. هنا عندي نسلي، انا نسلي خدمته وحدي في الدار. بالنسبة للناس اللي تبغي تشريه راه كاين، بصح ما كانش تاع l'importation، راه كاين غير تاع البلاد. وهنا المارغرين عندي حوالي فايت واحد 60 غرام، انا نوزن بال sachet على هذيك اللي حطيتها لكم باش تشوفوا à peu près شحال استعملت زبدة. والعسل عندي ربع ملاعق كبار. تبعوا معايا هنايا غادي نروحوا اول حاجة ندوبوا هذيك المارغرين زبدة، ندوبوها ونروحوا نجمعوا العجينة. وهنايا عندي طوفيه كراميل اذا ما قدنيش العسل، ما قدنيش النسلي. هذيك الفرينة ضفت عليها الحليب بودره، خلطتهم مليح voilà، بسستهم مليح بالمارغرين اللي هي الزبدة، نبسسهم كيما تبسوا اي حاجة، عجينه ولا تبسوا المقروض ولا تبسوا مليح، هذيك الزبدة تدخل كاع في هذيك الفرينة والحليب المجفف كيما راني ندير انا بيديا، حتى تشوفوها طرات وبدات هكا تتلصق شوية voilà. دروك نزيدو عليها هذا الكوكاو المحمص زوج كيسان قلت لكم. هادو ال pépites de chocolat انا غلط درتهم دروك، نتوما خلوهم حتى الاخر parce que كي تبدو تعجنوا فيهم يذوبوا. زدت عليهم هذا الكوكاو effilé، خلطتهم مليح وبديت نجمع. درت عليهم ربع ملاعق كبار تاع عسل اللي ولا يقولوا حسيله. المهم شوفوا هنايا قلت لكم هادوك pépites de chocolat ما ديروهمش دروك، خلوهم حتى مع الاخر باش ما يذوبولكمش. هنا زدت انا ربع ملاعق كبار تاع عسل ونزيد هذاك النسلي ونبدا نجمع في هذا الحلوى تاعي. جمعتها بداك النسلي وداك العسل وضفت عليهم هذيك طوفيه كراميل. وهنايا هاد العجينة عجنوها شوية بيدكم باش تتلايم لكم مليح. طوفيه كراميل من الافضل تسخنوها باش ما تاكلكمش بزاف، parce que لو كان ديروها باردة تقعد غير تشرب هذيك العجينة. voilà. انا درت 4 ملاعق كبار حتى ل5. وها هي العجينة اللي تحصلت عليها. شوفوا تجي عجينه طرية معلكه. هنايا ديروها في sachet باش تقعد ما تيبس لكمش وما تنشفش، باش هكاك نروح نديها نوزنها. يليق تغطوها بالبلاستيك تاني. انا وزنتها هنايا وشوفوا كيفاش جاتني، وغطوها باش ما تنشف لكمش، parce que كي تنشف لكم تغبنكم في الخدمة في الطابع. هنا وزنتها 38 غرام. نتوما تبغوا تخدموا direct ديروها plat وتطبعوا تاني تساعدكم تسرحوها في البلاستيك وتطبعوا بهذا الطابع. sinon انا درتها هكا boulettes، 38 غرام وطبعتها كيما هكا راكم تشوفوا هذاك الطابع تاع المقرود بريستيج. هنا كي تجيبوا الحبة دوروها مليح بيديكم كي شغل تحمى شوية باش هكا تجي lisse في الطابع ما تتفتت لكمش. وتجيبوا الطابع وتضغطوا. انا الطابع تاعي نحل شوية، parce que هذا جاي كي القرن على هذيك اللي يطرطق. المهم هنا تزيروا في الوسط مليح باش يخرج لكم هذاك الشكل تاع هذيك تاع جاي كي الدويره ولا كي الورده هذوك. المهم الشكل تاعهم يخرج شباب. شوفوا الشكل تاعها شحال شباب. هنا انا خليته نشف هذا الكاطو تاعي، وجبت له ملعقة ونص كبيرة تاع عسل وملعقه كبيرة تاع غليكوز. تبغوا نتوما ديروا شوكولا من الفوق، شوكولا بيضاء غير هكا نقطة، ولا chocolat noir، ولا تلصقوا هاد المكسرات بهذيك الشوكولا. تبغوا ديروا كيما درت انا، ملعقة ونص عسل وملعقه كبيرة غلوكوز، ودرت فيها هذوك المكسرات وقعدت نلصق فيهم هذوك المكسرات. باش نكون صريحه معكم، شي 10 000 10 000 10 000 قرقاع، 10 000 جوز يعني، cajou وال pistache، شريت كاع 10 000 10 000 وقدتني كفاتني، عمرت لي كاع هذوك الحلوى وبقالي منها شوية. voilà. وهنايا شوفوا الديكور كيفاش درته. انا قلت لكم تقدموا ديروا شوكولا وتلصقوهم تاني، شوكولا كي تيبس يلصقوا لكم. وهذه هي النتيجة. نتمنى تنال اعجابكم. ما تنسوناش بال j'aime وتعليق شباب وال partage surtout. ومقادير تلقوهم في صندوق الوصف، والوصفة مكتوبة toujours تلقوها في ال groupe فيسبوك. وفرحونا شوية بال j'aime، ونقول لكم تهلوا لي في رواحكم، صحة فطوركم، صحة سحوركم، سلام.